السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. راني اليوم جبت لكم واحد الكغاتان، هذه غير تفرجوها وسجلوها رمضان parce que حاجة جديدة. صاي فتنا هذوك تاع البيشاميل وحاجه ثقيلة، هذه والله ولا اروع راني نقولها لكم. المهم هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بخير، وما تنسوش دعم هذه القناة، وكاع اللي دخلوا عندي نقول لكم مرحبا بكم حبيباتي والزينة تاوعي. تبعوا معايا الوصفة. هنايا الحاجة الاولى، هنايا قطعت البطاطا، شوفوا قطعتها صغيرة، باغي نقليها. عندي la viande hachée، درت فيها شوية معدنوس والثوم، التوابل هنايا التوابل تعرفوهم، تاع شوية سكنجبير، شوية ملح، شوية حرور، شوية كيسموه قولوا لي يا ربي الكركم. هادو هما التوابل اللي درت، وكانوا عندي شوية توابل الدجاج تاني كذلك درت شوية. وهنايا راني حابة ندير مغرف تاع la chapelure، خبز مطحون، درت مغرف ونص، وراني ضفت هنايا حبه بيض. وهنايا خدمتهم boulettes صغار باغي نديرهم في ال congélateur بلا ما وجدت لي البطاطا ونخرجهم. voilà هنا راني نقلي في البطاطا. bon باغي نديرهم في هادو les plats تاع الفخار. على بالكم بلي j'aime beaucoup الفخار، على بالكم نموت على الفخار، نحس هذيك الماكلة تجي فيه بنينه. وهنا راني باغي نزيد la deuxième parce que هما جايين صغار، وباغي ندير لولدي حبيبي هنايا هذا الصغير. وراني نوجد هنايا في الفلفله كما يقولها ناس الشرق الخميس، راني نطيب فيها. voilà ها هي بعد ما خرجتهم انايا من ال congélateur، دروك راني نقلي فيهم. voilà هنايا غير نحمروهم parce que باغي يزيدوا يطيبوا في الفرن. وعلاه درناهم في ال congélateur؟ parce que باش كي ينقلوا يتحكموا في رواحهم كما نقولوا حنايا، ما ينحلوش. راني éviter اليوم مانيش حابة ندير بيشاميل، باغي ندير هنايا 5 حبات بيض، وهنا ضفت كاس la crème fraîche liquide، وهنا ضفت زوج تاع الفرماج هذا تاع المثلث، اي فرماج عندكم ديروا. وباغي نزيد هنايا شوية معدنوس، نزيد شوية parce que يجي شمام. هنايا درت mélange كاع، خلطت مليح. باغي نضيفهم في هذيك تاع البطاطا والكفته اللي درناها مع بعض. هنا voilà. وهنايا راني حابة نزيد fromage râpé. voilà وهنا باغي ندخلها للفرن، باغي نشعلها غير من فوق parce que كلشي طايب، غير من فوق باغي نديرها. voilà شوفوا كي خرجت، وهذيك الكفتة الله الله كي طابت وزادت حمارت. شوفوا تاع ولدي. voilà شوفوا كي جات ديك الناس. ان شاء الله تجربوا هذه الوصفة، ونلتقي في وصفه اخرى باذن الله تعالى. مع السلامة حبيباتي.